friends, please like, share, comment, subscribe my YouTube channel. يا راحلين إلى منى بقيادي هيجتم يوم الرحيل فؤادي سرتم وسار دليلكم يا وحشتي الشوق أقلقني وصوت الحادي وحرمتم جفني المنام ببعدكم يا ساكنين المنحنى والوادي ويلوح لي ما بين زمزم والصفا عند المقام سمعت صوت منادي ويقول لي يا نائما جد السرى عرفات تجلو كل قلب صادي من نال من عرفات نظرة ساعة نال السرور ونال كل مرادي تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد يا رب أنت وصلتهم صلني بهم فإذا وصلتم سالمين فبلغوا مني السلام أهيل ذاك الوادي صلى عليك الله يا علم الهدى ما سار ركب